السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعي قناة سيتيكو كنرحبوا بكم في هذا ليبيزود التاسع كونسيرنو لا جيستيون فينونسيير سيمستر 5 اوبسيون دو لا جيستيون. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير لا كوريكسيون ديال ليكزامان ديال لاني 2020 في 2021 ديال الجروب بي. الامتحان هو هذا كما تشوف فيه قدامكم، واخا مالوغوزمون فلوشي شويه مي هادشي اللي عطا الله، مي نحاولوا نتوما نكبروا الصوره ونقرا لكم لي كيستيون ان شاء الله. اهم حاجه هي تكون الاستفاده. قبل ما نبداو، الناس اللي مازال ما اشتركوا في قناه سيتيكو اشتركوا وفعلوا الجرس باش ان شاء الله يوصلكم اي جديد. الو على بركه الله نبداو اول كيستيون. Quel placement est le plus intéressant parmi les suivantes? La proposition A, un compte offre un taux de 6% annuel pendant 5 ans, ou le compte offre un taux de 3% semi-annuel pendant 5 ans, ou le taux de 11% tous les 18 mois pendant 5 ans, ou là c'est un taux de 0,5% pendant 5 ans. هنا كنهضروا على لو بلاسمون، يعني ماشي كناخذوا لومبران، يعني العلاقه ديال لو ميناج مع لي زيتابليسمون دو كريدي، سوا تاخذ فلوس تحط فلوس ديالك يعني كتسمى لو بلاسمون، سوا كتاخذ واحد الكريدي يعني لومبران. هنا لو كادو لو بلاسمون يعني انت اللي غادي تربح دي زانتيغي. الوغ باش تربح لي زانتيغي كاينين بليزيور كريتير اللي كيخلوك تختار لو ميور شوا. parmi هاد لي كريتير كنتكلموا على لا رونطابيليتي، لو ريسك دو بيرت ولا لا دوغي initial de placement ولا لا ليكيديتي. هادو هما لو بليس سوفون اللي تيستعمل. لا ليكيديتي هو بحال دابا مثلا احتاجيتي الفلوس ديالك واش عندك لا بوسيبيتي تسترجعهم. لا دوغي طبيعه الحال هي باينه، يعني شحال هذيك لا بيريود يعني كتدخل بالاعتبار. ولو ريسك دو بيرت مثلا انت حطيت دوك الفلوس ديالك واش مدويين يبعدوا ولا ما مدوينش. ولا رونطابيليتي طبيعه الحال هنا كنهضروا على لي زانتيغي، يعني بليس كنت حطيتي دوك الفلوس ديالك بواحد لانتيغي دون سيغتان ديغي. الوغ هنا باش ما كان يعني بريسك حنا كنهضروا على لو بلاسمون، يعني باش ما كان داك لو طو كبير راه مزيان ليك. باغ كونطخ الا كنهضروا على لومبرانت انت كتقلب يكون عندك لانتيغي اقل. هنا لا لاحظنا هاد الكريتير اللي كاينين عندنا هنايا غير لا دوغي ولو طو. الوغ بالنسبه لا دوغي اللي هي 5 يعني في كلهم لي بروبوزيسيون 4 ما نقدروش نختاروا، كيبقاو لينا لو طو. هنا عاوتاني لي طو كاين واحد انييل، واحد سيمستريال، واحد 18 موا، واحد باغ موا. هنا خصنا نحدد غير نفيكسي مثلا واحد لو شوا، اما نردهم كامل انييل، نقدر نردهم كامل سيمستريال، ولا واحد ليسونسيال انه يكونوا بحال ديك نقدر ديك الساعات نختار. الوغ ما نطولش عليكم، غادي نمشيو مباشره لا ريبونس ديال لا كيستيون ا. غادي نبدا البروبوزيسيون الاول كان عندي لو طو 6%، خليوها لي انييل. بالنسبه للبي كانت عندنا 3% سيمي انييل سيتادير سيمستريال، غادي نضربوها بجوج كتعطينا حتى هي 6%. والديرني شوا كان عندنا 6.5 مونسيال، غادي نضربوها في 12 غادي تعطينا حتى هي 6%. كيبقى لينا سي كان عندنا 11% بوندون 18 موا. انا اللي كيهمني باش نشوف لو طو انييل غادي ندير العلاقه الثلاثيه، كندير 12 مضروبه ب 11 مقسوم على 18 غتعطينا واحد الطو ديال 7.33%. الوغ باسكو حنا عندنا لو بلاسمون كنقلب ديما يكون واحد لو طو دانتيغي اللي هو كبير. بطبيعه الحال هنا اكبر لو طو هو 7.33. ولا بون ريبونس غتكون هي كيستيون ا، غتكون هي سي. اون باس مانتنون لا كيستيون 2. لا كيستيون 2 قال لك لا فالور futur d'un flux actuel et de taux plus élevé. يعني واحد لا فالور فيتير فين كتكون كبيره، واش ملي كيكون عندنا لو طو دانتيغي اي با، ولا اللي كيكون عندنا لو نومبر دو بيريود اي الفي كبارين، ولا لا كابيتاليزاسيون اي موان فريكونت، ولا لي توا ريبونس هادو حتى واحد فيهم ما صحيحاش. هنا نمشيو مباشره بريسك حنا كنهضروا على لا فالور فيتير ونديروا واحد الاستغاثه على لا فورمول. لا فالور فيتير كتقول لك كتساوي لا فالور فيتير كتساوي لو في زيرو، يعني داك الكابيتال اللي غادي تبدا به في الاول مضروبه في واحد زائد تي على بويسونس ان. يعني هنا داك لا فالور كتحط انت واحد البلاسمون ديالك سيغتان طون، واحد كدوز واحد المده باش كتولي عندك واحد لا فالور فيتير. الوغ هاد لا فالور فيتير غادي تكون القيمه ديالها تري امبورطونت، يعني غادي تكبر فين ما كيكون كبير واحد في هاد الثلاثه، سواء داك الكابيتال اللي غتبدا به الاول، سواء لو طو يكون كبير، سواء ديك لا بيريود تكون كبيره. هنا لا رجعنا نشوفوا لي بروبوزيسيون اللي عطاو لينا، قالوا لنا واش لو طو دانتيغي يبغى ما يمكنش خصو لو طو يكون كبير، ولا لو نومبر دو بيريود اي الفي. هذه وي حيت عندنا داك ان خصها تكون كبيره، ولا الكابيتاليزاسيون موان فريكونت نو. الوغ كيبقى لينا لا بون ريبونس هي بي. كيستيون 2 هي بي. On passe maintenant question 3. Question 3 قال لك لا فالور اكتويل نيت
peut être trouvé par tâtonnement ou là est moins faible que le trait ou là est une valeur absolue, donc il ne tient pas compte de la taille du projet ou là il n'est pas facile à calculer. قبل ما نمشي لا ريبونس غير كوم رومارك ديجا هضرت عليها ان هذا لو تاتونمون كيتستعمل في الكالكيل دو تري وكما ديجا هضرت عليها في الفيديو ديال لوتير انه تيتحسب ثلاثه ديال لي ميثود اللي هما يوتيليزي لو تاتونمون يعني الطريقه ديال التعويض ولا الطريقه ديال الكالكيلاتريس ولا الطريقه ديال ليكسيل. اون باس مونتون نشوفوا لا ريبونس ديال كيسيون 3. الكيستيون 3 هنايا درت لكم بتي رابيل غير على لا فورميل هي السوم ديال كاش فلو اكتواليزي موان لانفستيسمون انيسيال. مي غادي تشوفوا معايا واحد لاباج ديال الكور ديال البروف طبيعي الحال ديال كنهضر على الدكتور اغوغرام يعني الباج اللي بي دي اف ماشي بوينت اكزاكتومون باج 10. لاباج 10 هنا كتشوفوا معايا هذا اونغا لو كريتير دو لافان بريزونت لافونتاج ديتر سامبل كيفاش داير facile à calculer et comprendre, et aussi il représente une valeur absolue qui ne tient pas compte de la taille de l'investissement. Alors هنايا كما شفتوا هذا هو الجواب اللي كاين هنا représente une valeur absolue وطبيعة الحال هو راه ماشي ديفيسيل مي il est facile à calculer. غادي نرجعوا للريبونس باش تاكدوا مزيان. La valeur actuelle nette est une valeur absolue donc il ne tient pas compte de la taille du projet. هذا هو la bonne réponse. وهنا قال لك ني با فاسيل ا كالكولي حنا شفنا بانه يعني كيبقى لنا لا ريبونس ديال كيسيون 3 هو سي. كيسيون 4 la question 4 قال لك شنو هو لا ديفيرونس entre le tir et la vente. Il est relevé P واش de la prise en compte du risque du flux ou là de l'hypothèse de réinvestissement ou là de la prise en compte de la valeur tant de l'argent ou là du montant de l'investissement. هنا غادي نمشيو مباشرة لا ريبونس. لاحظوا معايا هنا باش كتبت لكم لا ريبونس قلت لكم هنا غادي ترجعوا للبي دي اف ديال البي دي اف ديال البروف اكزاكتومون باج 12. نشوفوا هاد الباج 12 اونصومبل. هاي باج 12 قدامنا غادي نهبطوا لهاد لا باراغراف اللي كاين تحت اكزاكتومون هي لا باراغراف كندوي عليها. لي ديفيرونس كريتير ديفالياسيون دي بروجي فوندي سور لاكtualisation se base dans leur calcul sur علاش كتبازا sur l'hypothèse implicite de réinvestissement. هذا هو la réponse des flux nets de trésor générés par le projet jusqu'à la fin de la durée du vie. Dans le cas mais كنهضروا على la vente ou la LP ou le délai de récupération du capital, le réinvestissement ou la capitalisation est fait au taux d'actualisation. Alors comme اللي كنهضروا على le tir, le réinvestissement est fait au taux R correspond au tir. Alors اللي كيهمنا حنا هنايا هو l'hypothèse de réinvestissement. إذا غادي نرجعوا لا ريبونس ديالنا فين كاين هاد ليبوتيز بطبيعة الحال اللي كاينه لا ديفيرونس هنايا ليبوتيز يعني كيسيون بي 4 يعني لا ريبونس ديالها بي. الكيسيون 5 le taux d'actualisation utilisé pour le calcul de la vente comprend autant. ملي كنهضروا على لو طو داكtualisation ديال لا فان واش كنقصدوا واش هو المينيميزاسيون دو رونتابيليتي ولا الموين رونتابيليتي ولا المينيموم دو رونتابيليتي ولا كي دوا تيت او موان ايغال او كو دي كابيتال. يعني نشوفوا شنو هو لا بون ريبونس هنا. اون باس مانتنون كيسيون 5. الكيسيون 5 هنا عندنا في الكور ديال البروف هو موسيونيت لكم هنا في لاباج 19 مي الكور اللي هو سو فورم دي بوين بوين. Le taux d'actualisation d'investissement est un taux minimal de rentabilité. Le minimal de rentabilité. C. La question 5, C. On passe maintenant à la question 6. La question 6, la vente correspond à la différence entre. هذه غنعطيك تعريف التذكير ديالها. لافان شنو هي؟ لافان هي لا سوم ديال لي كاش فلو اكtualisé موان لانفستيسمون انيسيال اي زيرو. هاد اي زيرو شنو هي؟ هي سواء ديك لي ديبونس انيسيال ولا لي ديبونس ايميديات ولا اكتويل. يعني كتخسر فلوسك دابا في البدايه ديال البروجي وكتسنى بان باش تجينيغي دي روسيت في لي تي 1 في لي تي 2 في تي 3 اللي مازال ما وصلوش. يعني هادو سوسون خصهم ندير لهم لاكtualisation حيت غادي يكونوا مازال ما وصلتش الوقت ديالهم. يعني في لو فيتور كنديروا لهم لاكtualisation ديال روسيت فيتور. هنا الا رجعنا غادي تلقاو لو بون ريبونس هي قال لك لي ديبونس ايميديات حيت كنخسروا في الاول اي زيرو اي لاكtualisation ديال روسيت
futur. هادشي اللي كاين كونسيرنون الكيسيون 6. هي كاع ديجا كاينه هنايا كيسيون 6. نعم هي كيسيون ريبونس غنمشيو لكيسيون. هاد لي مونطون بعدا قبل ما نمشي لا ريبونس راه قال لنا البروف كلهم هادو كلهم نيجاتيف، غير باش نعرفوا بعدا كي غادي نجاوب. الوغ هنا ملي كنقولوا لا نويتي كونستونت، هنا غادي نديرو غير الغابيل على لا فونكسيون. لا فالور ملي كتكون عندك لا نويتي كونستونت كنستعملوا هاد لا فورم. كتكون عندك لا فالور اكطويل كتساوي لا نويتي كونستونت مضروبه في واحد ناقص واحد زائد تي على بويسونس موان ان مقسومه على تي. ونعوضوا هاد القيم اللي عطاونا في الاكزرسيس. عندنا نويتي هي 100000 وعندنا لو طون 10% وعندنا لا ديغي هي 5 ans. إلا درنا التعويض بطبيعة الحال غادي نتلاقاو لا فالور اكطويل هي 379868. ملي حنا كنقلبوا على لافان، لافان قلنا هي لا فالور اكطويليزي كنقسم لها لانفستيسمون انيسيال اللي هي 400000. ولا درنا لا ديفيرونس بيناتهم بطبيعة الحال كنتلقاو ناقص 20921. وهنا لاحظوا راه كاينه ناقص حتى البروبوزيسيون. راه البروف قال لنا هذوك لي بروبوزيسيون كلهم راهما نيجاتيف، يعني ا بي. هنا كتلاقاهم لا ريبونس غتكون عندنا سي. بطبيعة الحال لا ريبونس هي سي. On passe maintenant question 8 يونس%. غادي نمشيو نشوفو هنايا في الطابلو سي. غادي نشوفو في لا ريبونس حيت عندنا غادي نستعملو الطابلو وغادي نعاودو دوك لي دوني احسن. الوغ كونسيرنون كيستيون 8 عندنا واحد لانفستيسمون اللي هو على سيزون. هنا كاع سينيور واللي كاش فلو يعني في دوك العامين الاولين كان عندنا 200000 وبالنسبه للعامين دوك 4 سنين الاخرين عندنا 150000 وعندنا لو طو داكتواليزاسيون هو 11%. الوغ هنايا شنو خصنا نديرو؟ اول حاجه غنحسبوا هاد لو طو يعني 1.11 على بويسونس موان 0 على بويسونس موان 2 تعطينا هادي موان 3 تعطينا هادي 0.731 اي اسو دي سويت. يوم فوا كنديرو هاد لو طو غادي نديرو الكاش فلو اكطواليزي كنديرو هو هاد لو مونطون بحال هادي مثلا 200000 مضروبه 0.90 تعطينا هي هادي 180.18 وهنا 200000 0.811 هي 162324.49 اسو دي سويت. يوم فوا غادي نساليو هاد لي جوج هنايا كيبقى لينا الكاش فلو كيميلي لان ليسونسيال باش نحسبوا الدي ار سي كتشبه لا ميثود ديال لافان. خصنا نحسبوا الكيميل ديال الكاش فلو وحنا عرفنا شحال حصلت مره 630000 يعني كنشوفوا الكيميل وفين تا غادي نوصلوا لديك 630000. الوغ بالنسبه للكيميل ديال العام الاول كنزيدوا غير 180,180.13 كنزيدوا لها الكاش فلو ديال العام الثاني اللي هي 162 كيولي عندنا الكيميل ديال دوك العامين الاولين هو 342,000. بالنسبه للثلاث سنين الاولى 452,000 مازال ما وصلنا 36. العام الرابع مازال ما وصلنا يلاه 550 حتى كنوصلوا للعام الخامس كنتلاقاو وصلنا 640 يعني ديباسينا هذاك واحد شويه. يعني عندنا هذا العام السادس يعني ديجا فتناه يعني كاين عندنا كاع الفان شايط عندنا هنا 720. الوغ هنا لا فورميل باش كنحسبوا الدي ار سي كنقولوا بانها محصوره بين 50 و 60. بطبيعه الحال هنا هذا المونطون مازال ما وصلناش ل 640 دخلنا حتى ل 5 سنين عاد وصلنا ل 630 بارون. اذا هنا هاد الدي ار سي محصوره ما بين 5 سنين و 6 سنين يعني ضمنيا غتكون 5 سنين فاصله شي حاجه. هذيك فاصله شي حاجه هي تتهم لي انا بالضبط شحال خصنا شحال فوق 5 سنين. هنا شنو كنديروا 5 بلس حيت 5 راه هي ديجا كاينه كيبقى لنا اشنو هو داك الفيرغول شنو نديرو فيها كنمشيو للكيميل ديال لي كاش فلو في العام الاخراني يعني هذيك 5 سنين كان هو 640 وكنديروا الفرق ما بيناتهم. هنا بعد خطات كتلقى هذا هو الكبير كتسبقوا له هو ليسونسيال كدير القيمه المطلقه ما بيناتهم ما بين الكيميل ديال الكاش فلو مع الانفستيسمون انيسيال وكتقسم ماشيش على الكيميل كتقسم على الكاش فلو ديال العام بحال هنايا ان بلس 1 بحال هنا درنا ديال 5 اني هنا درنا ديال العام الاخراني اللي هو 6 اني اللي هي 80,196.12 ولا عاوتاني هنايا الحساب غتلقاو 5.12. الوغ بالنسبه للدي ار سي هنا في هذا اللوكا غادي تكون عندنا 5 وهنايا غادي نضربوا 0.12 في هذا 12 كتعطينا 1.44 يعني مع واحد لو موا و44 عفوا واحد لو موا فاصله 44. وبالنسبه لي ريبونس غادي نرجعوا للاقتراحات اللي عطاو لينا. كنظن هنا ما كان عندنا حتى شي ريبونس. ها هي كان عندنا دي
حيتاش عطاو لينا هي 2 زون ولا 5 ولا 6 زون ولا كيسيون 9. هي ديك نرجعوا للكيسيون 9. الكيسيون 9 هنا عندنا دو بروجي بروجي بي. بالنسبه للافان عطانا هنا 100000 هنا 25000. بالنسبه للانديس دو بروفيتابيليتي هنا 2 هنا 0.8 وهنا لو ديلير دو ريكوبيراسيون هنا 2 هنا 4. هنا شكون هو لو ميور بروجي؟ بالنسبه للافان عندك 100 وهنا يلاه 25. الوغ هنا بالنسبه للافان كيقول لك احسن هو بالنسبه لي بي هنا 2 هنا 0.8. طبعا الحال كيقول لك هنا هذا البروجي بعدا راه هو بروجي غونطابل لانه اكبر من واحد، هنا اقل من واحد، هنا ريفوزي اصلا. وهنا شنو كيعني لانديس دو بروفيتابيليتي؟ يعني لانتربريتاسيون ديالها كيقول لك كل درهم استثمرتيها كترجع 2 دراهم، سيتادير كيدوبل لك داك المونطون اللي استثمرتيه. بريسك هذا البروجي بي كل درهم استثمرتيه كاين عندك واحد البيرت ديال 1 ناقص 0.8 يعني 0.2 عندك فيها البيرت في كل درهم. اما في لو ديري الا لاحظتوا هنايا هذه هي اقل. مي حنا شنو كيهمنا؟ كيهمنا لا ديوري هي العكس، يعني خصها تكون اقل مده. بطبيعه الحال اقل مده هي البروجي وطبيعه الحال الا لاحظتوا بالنسبه لافان ولا لي بي ولا دي ار سي كلهم عندهم نفس الكريتير، كلهم كيقول لك البروجي هو لو ميور شوا. طبيعه الحال هنا الميور شوا هو البروجي وبالنسبه للبروجي باردون بعد خطرات شنو كنتلاقاو مثلا لي كريتير كنتلاقاو لافان ولو تير تيعطوك واحد ديسيزيون هو كونتراديكتوار، يعني واحد تيقول لك واحد كيقول لك بي. هنا كنحتكموا لافان وهذه راه كاينه عندكم في الكود. الوغ بالنسبه لهذا الكيسيونات هي بروجي اون باس 9. عندنا اون كونسيدير دو بروجي دانفستيسمون اي بي، بجوج بيهم بادين واحد لو مونطون دانفستيسمون اللي هو 90000 درهم وواحد لوطو داكتيريزاسيون اللي هو 10% ولي كاش فلو بطبيعه الحال هما مختلفين. وهنا اول سؤال كان عندنا هو كالكولي لافان دو بروجي غادي نمشي لا ريبونس طبيعه الحال باش حيت لي شيفر هنا ما باينينش مزيان. هنا غادي نمشي مباشره للكيستيون. الكيستيون كما قلنا راه ديجا هي هو الميور بروجي هو هنا نمشيو لافان. الوغ بالنسبه لافان قلنا هي لا سوم ديال الكاش فلو اكتواليزي موان لانفستيسمون انيسيال. لانفستيسمون انيسيال كانت عندنا هي 90000. بالنسبه لي كاش فلو كانت عندنا 80000 بالنسبه لا بيريود الاول يعني ناقص واحد. وهنا باردون هنا نسيت 10% يعني ندير 1.1 على بويسونس موان زاد. نفس الشيء بالنسبه لهذا نسيت كاملهم هذوك خصني ندير 10% ولا 0.1 بحال 50000 زائد 1.10 على بويسونس موان 2. 20000 1.1 على بويسونس موان 3. 5000 1.1 بويسونس موان 4. 50000 1.1 على بويسونس موان زاد. وغادي تلقاو لا مونطون هو 45595.55. وهذا كان باغمي لي بروبوزيسيون اللي هي بروبوزيسيون سي، سيتادير كيسيون 10 لا ريبونس ديالها سي. هنا عندي واحد لا ملي كنحسبوا لافان نرد البال الا عطاك الكيسيون لانديس دو بروفيتابيليتي بلا ما تضيع الوقت سير ليه مباشره، حيت قلنا لافان عنده علاقه بالانديس دو بروفيتابيليتي ونمشي ليه مباشره. يعني غادي نتلاقاو في كيسيون 14. هي الكيسيون 14 شنو قال لنا؟ قال لك لانديس دو بروجي ديال شحال كيساوي. انا نقص دوك الجمل ولكن غادي نرجع لهم غير باش نبين لكم بان لافان عنده علاقه بالانديس دو بروفيتابيليتي. اون بليس دو سا هاد لانديس دو بروفيتابيليتي كيتحسب بدو ميثود. لا سوم دي كاش فلو هي 1 زائد تي على بويسونس موان اي على لانفستيسمون انيسيال، ولا تستعمل هاد لافان اللي ديجا حسبنا مقسومه على اي 0 زائد 1. وهنا كنعرفوا مثلا هنا كيكون واحد شويه ديال الضغط في الايامات الامتحان راه كاين شي حدا كيحسب ديجا لافون ملي كيحسب لاي بي كيرجع ثاني كيدير نفس الحساب كيعاود داك الحساب من الاول. وهنا بطبيعه الحال غيضيع عليك الوقت. داكشي علاش انا حطيتو لكم هنا حداه باش تعقلوا عليه. يوفر عندك لافان سير مباشره قلب على لاي بي. الا كان عندك لاي بي شنو غادي دير؟ هنا مباشره داك المونطون اللي لقينا كنقسموا على 90000 زائد 1 ولا لاحظتوا غادي تعطيني مباشره هي 1.506 وكانت هي البروبوزيسيون هاي 1.506. ديك الساعات غادي نرجع نكمل لا ريبونس ديالي. ساليت مع الكيستيون 10 غادي نمشي للكيستيون 11. الكيستيون 11 قال لك حسب لي لافون ديال بروجي بي. نفس الشيء عندنا 90000 ونفس الخطر عاودتو هنا 5000 1.1 بويسونس موان 1 هنا 1.1 بويسونس موان 2 1.1 موان 3 اسودي سويت. هنا كتعطيك 65463.487 ولا رجعتو ليكزامان غادي تلقاوها كانت في البروبوزيسيون بي. البروبوزيسيون بي هاي هي
كما قلنا على لانديس دو بروفيتابيليتي غادي نرجع ليه. لانديس دو بروفيتابيليتي سولنا في البروجي بي الكيستيون 15 غادي نحسبوا هاد لافان اللي درنا غادي نحسبوا نقسموا على انفستيسمون انيسيال بلس يعني خاصك كيف باش تربح الوقت وصافي. هنا الا حسبتو غادي تلقاو 1.727 غادي تعطينا البروبوزيسيون اللي كان عندنا هي سي هي. اذا هنا شنو بقى لينا؟ بقاو لينا جوج كيستيون كيتعلقوا بلوتير اللي هو كيستيون 12 وكيستيون 13. نمشيو للوتير. عندنا كيستيون 12 وكيستيون 13. هنا نرجعو نبداو بعدا كاين كيستيون 12 لو تير دو بروجي ا اي ايغال عندك واش 42.22 43.22 ولا 44 ولا 3 خطا. هنا كيستيون غادي يساعدك شويه. انا كنصحكم شخصيا كنخدم في لوتير كنخدمو بكالكيلاتور لان الاكسل ما كاينش كديرها في البيسي. هنايا لو توتال الطريقه ديال التعويض غادي تبقى تقدر في المواضيع تضيع الوقت. احسن حاجه وغادي نخلي لكم الفيديو ديال الكالكيلاتريس في الاخر ديال الفيديو عاودوا راجعوا وراه لا ميثود تري سامبل. الوغ بريسك هنا كاين 42 43. هنا المجال اللي غادي تستعمل انت في الكالكيلاتريس ديالك يعني اللي غادي دير ستار غادي تبدا بالمجال ما بين 40 و 50. سيتادير اللي غادي دير ستار غادي دير 0 اللي هي 40% وغادي دير اند يعني لو بورن سيبيريور غادي دير 0.5 وديك اش كتسمى اند يعني لانكريمونطاسيون في الانفورماتيك شحال غتبقى تزيد؟ غتبقى تزيد ديما ب 0.01 باش كيعطينا حنا جوج ديال القيم تابعين وكنكونوا حصرنا داك لوتير ديالنا مزيان بين جوج ديال القيم وحده موجبه وحده سالبه. الا طبقتوا هادشي اللي قلت لكم بالكالكيلاتريس ديال اشنو غادي تلقاو بالنسبه للافان؟ غادي تلقاو الا لقيتي 42% غادي تلقى لاحظ غادي تلقاو على لافان القيمه ديالها صغيره 215.442 والقيمه الثانيه 43 غتعطيك نيجاتيف. اليوم فوت لقينا جوج ديال القيم وحده بوزيتيف وحده نيجاتيف وكنصحكم بالكالكيلاتريس. هنا راه صافي راه لوتير راه دابا ساهل. بحال نحسبوه كنديروا 42 يعني القيمه الصغيره مقسومه على الفرق بيناتهم 43 ناقص 42 هي 1 وكيبقى لنا داك الفيرغول بحال نديروا ليها 42 هي اللي كاينه في الفوق يعني القيمه ديال لافان في الفوق ها هي 215.442 وفي التحت كنديروا لا سوم كنيجليجيو هاد الامور كندير 215.442 زائد 733.539 وكنديروا عمليه حسابيه كتعطينا 42.22 وكانت هي البروبوزيسيون كانت عندنا في ا. نباس مانتنون هذا لوتير ديال البروجي بي. البروجي بي نفس الشيء غادي نشوفوا بعدا باش يسهل علينا الكالكول. شنو قال لك لوتير محصور ب 24 25 26. هنا شنو كيبان لنا سيميو في الكالكيلاتريس غادي يختاروا المجال 20 30 يعني غدير ستار مع 0.3 والانكريمونطاسيون كتبقى دير تزيد دائما كتزيد 0.01. الا درتي هاد لا ميثود بالكالكيلاتريس شنو غادي تعطينا؟ غادي تعطينا اقل قيمه بالنسبه ل 26% غادي تلقى فيها 342.127 و 27% اللي هو جوج قيم تابعين كتعطيك نيجاتيف ناقص 2427.427 ولوتير بطبيعه الحال غادي يولي هنايا هو 26 مقسومه 27 على 26 هي 1 وفي الفوق كنديروا لافان ديال 26 اللي هي 342 وتحت الجمع ديالهم بلا هذا الناقص يعني 342 زائد 2415 وطبيعة الحال غادي تعطينا 26.124 كانت هي لا كيستيون سي. نرجعو ليها هنايا كانت هي لا كيستيون سي 26.12. هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد ليكزامان واخا طولت عليكم شويه. المهم الناس اللي كملوا الفيديو حتى الاخر حتى انا غادي نزيد لكم ما غاديش ندير لكم وقتكم بزاف دقيقه ولا ما كايناش. هذا واحد كيو سي ام داروا البروف اللي كيقري حاليا هذا اللي كيقري حاليا لا جيستيون في بلمي. هادو باغمي دي كيسيون تقدر تسجلهم. لو بلان دو فينونسمون راه لا ريبونس ديالو هي هذه بي. بالنسبه لوبجيكتيف دي بلان دو فينونسمون حتى هي لا ريبونس ديالها. dans un plan de financement لا ريبونس ديالها هي تقدروا توقفوا الفيديو تقراو على خاطركم حيت هو الصراحه بزاف الفيديو. ولا كيسيون 4 لو بلان دو فينونسمون لا ريبونس ديالها بي سي. وطبيعة الحال هذا راه الناس اللي تبعوا الفيديو حتى الاخر اللي ما تبعوا راه ما يشوفوش. وهنايا دون لي ريسورس دان بلان دو فينونسمون اون بو تروفي لا ريبونس ا سي. واخر حاجه دون لي زومبلوا دان بلان دو فينونسمون اون بو تروفي و لي بروبوزيسيون هي ا
et B. Et voilà هادشي اللي كاين هنايا. بون كوراج، نشوفكم ان شاء الله في حلقه اخرى.